واحد السلام عليكم العائلة والحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ ما عز عليكم وليداتكم، جيرانكم، حبابكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم على خير وبخير احبابي وهلي. كنا نصلي ونسلموا على الحبيب رسول الله عليه الصلاة والسلام. الحباب العزاز الغاليين، الحمد لله. شكرا لكم كلكم اللي سولتوا فيا في الخير، وشكرا لكم كلكم اللي تقولوا ما وقفتيش من السعايه. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. غادي نقول لكم نتوما شكرا، والله يجعل ربي يعطيكم على قد نيتكم، وانا الله يعطيني على قد نيتي. هادشي اللي غنقول لكم حبابي وهلي. وكنا ندعاو الموتى ديالنا الله يرحمهم وينزل عليهم الرحمه، وندعاو لكل مريض الله يشافيه ويجيب ليه الشفاء. المهم حبابي، عيني راها شوية الحمد لله. المهم نوريكم شنو شريت لها. شريت لها البوماده اللي تندير دائما، هذه هي اللي شريت ليها. تصوروا هذه دوزت لي 24 ساعة باش نسقط ليا السخونيه، باش حبست ليا هاد الحبوبه. ها هي، ها هي، شفتوها؟ ها هي، ما عرفتوش تبان لكم ولا لا. ها هي هاد الحبوبه اللي كانت غادي تاثر ليا على عيني وكانت غادي ترجع ليا عيني بحال الاول، الحمد لله. المهم شريتها وبقيت تنطلي كل ساعة، تنطلي كل ساعة، تنطلي كل ساعة، تنطلي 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 حتى اليوم الصباح. شوفوا الحمد لله صبحت العوينة ديالي الحمد لله. شوفي انا شاركت معاكم وبكيت عليكم حيت خفت على عيني، وربي شاهد. الا بغيت منكم الفلوس بغيت ربي يعميني من عينيا. انا دائما تندعي في صحتي حتى نعرف راسي قايله كلمة الحق وربي ما غاديش يضرني. خواتات اللي تنتقدوني معليش، ماشي مشكل، ماشي مشكل. باينة سمكم في قلبكم، كما تيقول ولدي سمكم في قلبكم، وهي اللي لاعبه عليكم خليكم تكتبوا، سواء تتعرفوني سواء ما تتعرفونيش. المهم ماشي مشكل، الدنيا هانيه. نتمنىكم انا تكونوا غير بخير، كلكم اللي تتفرجوا فيا، كلكم اللي تتفرجوا فيا نتمناكم تكونوا كلكم على خير وبخير يا العزيز يا الكريم يا ربي. هادشي اللي غنقول لكم، لا يضركم في صحتكم ولا يضركم في عز عليكم ولا يضركم في وليداتكم ولا في حتى شي واحد يا ربي، يا ربي ما ضر حتى شي واحد اللي تيتفرج فيا. المهم اليوم اخوتي واحد الفيديو، واحد شوفي لا حبب فيك الله الناس راه ما عندك ما ديري، ما هي بتا شي حاجة. شوفوا الصيف صيف، والناس والعائلة والحباب والخوت والصديقات اللي تعرفت عليهم في اليوتيوب بداو تيتصلوا، بداو تيقولوا لي حنا غنهبطوا للمغرب وغنجيو نشوفوك. شحال من وحده. المهم بداية اليوم جديدة ونهار جديد، وانا فرحانة وما ناعساش من البارح، وفيا الفرحة باش نشوف هاد الاخت هذه. هاد الاخت هذه هي اللي كانت المساعد الرسمي للناس اللي كنت تمشي عندهم وتنقدم لهم يد المعاونه، اللي كانوا مرادين وتنمشي عندهم. المهم باش نقدم لهم يد المعاونه ماشي بالفلوس وماشي بشي حاجة. البنات ديال الاخت امينه اللي في اسبانيا اللي كانت صيفط لينا les couches، هي اللي جاية عندي اليوم. المهم انا ما قديش نقدر نصور معاها، ولكن حبيت نشارك معكم. المهم هي البارح وصلت المغرب على خير وبخير، وكانت جاية عندنا في الليل. والمهم التليفون طفى ليها، المهم وغلطوا في الطريق وزادوا لمدينة اخرى. المهم ودابا هي اليوم فاقت من النعاس، تواصلنا انا وياها راها جاية عندي. البنات امينه هي اللي كانت صيفطت لي داك ال coffre اللي راه البنات. اليوم عاد غادي نفرشو باش هي تنعس عليه اول وحده، اللي كانت غتنعس عندنا تنعس عليه هي اول وحده، عاد نعس عليه انايا. المهم بحري ولدي شوفوا جالس يجمع البيت. شوفوا اختي هنا بحري يجمع الحوايج اللي موسخين غادي ديال البحر وهذاك الشيء غادي يجمعهم غادي يطلعهم. وانا البنات هنايا مالك مالك البنات ما خلى بحري حتى شي ريحه من هاد الروايح، ما دارهمش، ما خلى هاد الريحة. ها انتما دار هادي دار هادي دار هادي دار هادي دار هادي دار هادوك الفوقانيين راه هما جوج، ها هما يا بلاتي، دار هاد الفوقانيين جوج، ها هما يا. المهم اختي خلط ونوع ولدي في الروايح، تيتسنى فارغ الصبر. جيراننا البارح كلهم ساقوا الخبر بلا جاية عندنا اخت صديقتنا وحبيبتنا. الاولاد الصغار، كلشي، ما نقولش لكم الحيحه نايضه في الدار. لكن الحمد لله اليوم كلشي ناعس، ما ساق خبر حتى واحد. المهم هي جايه. المهم البنات، شوفوا، غادي نجمع هاد الحويجات نطويها وغادي نفرش هاد الناموسيه وغادي نرجع نشارك معاكم. ومرت خويا جمعت الصالون، الله يعطيها صحيحتها، ولكن انا الصدمة الكبيرة هي العصا ديال التصوير تهرست ليا، تهرست ليا البنات من هنايا. شوفوا، ها انتم، ها هي تهرست ليا اختي من هنايا، تهرست ليا، ما بقاتش. ما تنحطها وندور تطيح ليا. ما تنحطها ندور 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 حتى ديما تدور، تدور بحال هكا، دورات ثلاثة وتتحبس. ها انتم، يا من تندير في التليفون تدير الطراق وتتجي طايحه. ماشي مشكل، صافي، قدر الله ما شاء، ما عندنا ما نديرو. ها هي صافي. دابا قالت لي ماما ندير لها الكولا ونلصقها لك. المهم ما نكثرش عليكم باش الفيديو ما يجينيش طويل اختي، وانا يا اختي باش الفيديو ما يجينيش طويل. صافي، وغادي ان شاء الله نصور معاكم تنكمل. يلا خليتكم على خير وبخير. مرت خويا تصايب الكيكه، انا عاود درت البغرير، ايوا نديرو حريشه واللي قسم الله اختي. ومرحبا بك اختي امينه، مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك، ومرحبا باي اخت بغات تجي عندي. راه تنقولها لكم، تنقول لكم انا فدوى ام بحري تنبغي الضياف. شوفوا، انا راه واخا ما عرفت شنو يطرا، عزازن عليا الضياف اختي، وعزازن عليا الضياف، وتا ولدي عزازن عليا الضياف. وعرفتوا انا كنت ساكنة بوحديتي، كره داري ما تخواش، وقسما بالله داري ما تخوى، ولكن جالسة في دارنا. المهم اللي تيجي عندي مرحبا بي، اللي قبل عليا مرحبا بكم والف مرحبا بكم. يلا خليكم معايا تنكمل الفيديو. يا البنات، بعد ما حيدنا الحوايج طويناهم، صافي، غادي نحيدو نخوو هاد المخاد كما قلت لكم. وهنا بحر اختي راه تيعاونني. المهم دابا نطلع فوق الكرسي باش نجبد هذاك ليزار وديالو المخاد. انا نجبد نشوف لحقني، راني طويلة واخا هكاك، صحابني راني. المهم اختي ها هوايا. ايوا يلا البنات، ها انتم تشوفوا، هانا حليتو، هانا جبتو، هانا درتو هذاك المخادات وهذاك ال sac. هادو ديال المخدات. اي. ها. كاينين ثلاثة. اها، وهذاك ال sac. وهذا ال sac بحال لازار. يلا. يلا بقاو على واحد الميدالية هذه تقدر الناس. البنات، حيدت لي زور. شوفوا، هو يلقى هاد الحنبل دايرة انا من التحت. البنات، علاش دايرة من التحت؟ بلاتي بحر نوريهم، حيت الناموسيه من هنا طايحة عوجه هابطة مره، وانا دايرة هاد الحنبل باش يلاقي عليا شوية وهو تينعس من ديك الجهه. ودابا قال لي امي مشان الله، شنو قلتي لي؟ مشان الله وسداياتي سنقدر. ايوا واش ندير باش نقاد الفراش؟ نتبادلوا. لا. وهنايا البنات، قولوا لي رايكم كيفاش جا هادشي. هبلوني المخاد البنات، حتى انا نصايبهم تيتخسروا مرة اخرى. المخاد البنات، بلاتي التليفون غيطفى ليا من ال charge، بلاتي البنات ندير له ال charge باش نصور. اوف، الضو شدني. بسم الله الرحمن الرحيم. صافي. صافي اشد الضو. المهم اختي، شوفوا ليا المخاد، عندهم جوج وجوه، راه ما باين لك من لهيه، وجه هكا وجه هكا ونص هكا ونص هكا. وال sac البنات خشيت فيه واحد المخيطه ودرت فيه موديل حتى هو. قولوا لي رايكم. شوفوا اختي، شوفوا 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 كي جا غزال، حمقني. الله يعطيك الصحة اختي امينه، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك العز، الله يعطيك الصحه. البنات، كنت طلعت للصالون ديالنا كما شفتوا، مرت خويا والوالدة ديالي الله يخلي لها صحيحتها جمعت الصالون. المهم هنا اختي غادي نجي لكم لهاد التصاور هادو اللي دائما تنبغي نوريهم لكم. المهم هاد التصويره ديالي انا ومونيا اختي من كنا باقين صغار، شحال هادي، ماشي صغار يعني، ولكن المهم في ديك 22 20. هادو التصاور ديال بحري ولدي وفدوى بنت شيماء اختي. وهاد التصويره هادي البنات اللي غادي تشوفوا مورا هاد التصويره هادي، هادي انا وعمر خويا في طنجه، هادي انا وعمر خويا في طنجه. هاد التصاور هادو عندي ذكريات فيهم الصراحة ما نقولش لكم. المهم الرايات المغرب عاش سيدنا، الله يطول عمره والله يحفظه لنا والله يخلي ليه صحيحته يا ربي ويشافيه ويعافيه. المهم هنا اختي شاركت معكم كلشي الجميع اللي تجمع الصالون. المهم اختي هنايا بحري راه تي يلعب في التليفون. هنا اختي خدمت الفرفاره باش يدور، رشيت بارفان. هنا اختي هادي من كنت عروسه، من تزوجت كنت عروسه، درت هاد اللبسه هادي. المهم هاد التصويره هادي ديالي انايا وبابا وماما حتى هي في الشمال. ايوا يلا اختي خليكم معايا. اختي بعد ما ساليت شفتوني كلشي، مشيت عند مرت خويا وجدت الكيكه، طلعت انايا وجدت البغرير. المهم اختي وتوضيت وجاية نصلي العصر اختي دابا. المهم نصلي وديك الساعة نكمل معكم الفيديو ونطلع نوريكم. درت البغرير ديال جوج الوان، درت البغرير العادي ودرت البغرير البنات ديال الشوكولات. المهم غادي نجربوه اليوم وغادي نشوفوه كيفاش غادي يجي. المهم دابا انا غادي نصلي اختي صلاتي، التليفونات هما تيتشارجاو حدايا وهادشي اللي كاين والحمد لله. الله يبدل الساعة بالمحبة وبالصبر والحمد لله على كل شيء. والحمد لله انا دائما والله لا تعرفوا شنو، صدقوا بالله جالسة تنطيب البغرير وتنستغفر، ما عرفتش كيفاش شنو طرا ليا يا اختي. الدورة اللي جيت ندور بحال هكا عقلي مشى لواحد البلاصة فكرت فيها، هو يتقلب ليا الكاس ديال البغرير، ولكن ماشي مشكل، ما تقلبش بزاف، المهم تقلبها شوية، المهم ماشي مشكل. والله العظيم عرفتي الاستغفار وليت مع راسي جالسة تقول استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله والحمد لله. شوفوا ها انتم، شوفوا الورم اللي كان غادي يطلع ليا، شفتوها البنات؟ ما عرفتش تيبان لكم ولا لا. ها هو اختي، شفتوها هي العين، ها هي العين، ها هي العين، شفتوها العين، ها هي، شفتوا العين. ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي، عوينتي ما ضرتنيش من الداخل، غير من برا داكشي والله اعلم من الداخل، الله اعلم. تمشي عند الطبيبة ونشوف شنو كاين. المهم نصلي صلاتي، نصلي عصري، الله يتقبل ليا وليكم. وانا قليل فين تنخلي العصر يرجع ليا المغرب، خاطر كنت مشغولة، اما انا كنت مشغولة تنصلي صلاتي وتنحيدها عليا احسن حاجة. وخليتكم على خير، تنكمل معكم الفيديو. البنات هيا وصلت العشية وانا دابا غادي نجيب صديقتنا امينه تتسلم عليكم. حنا غادي اختي نجيبوا امينه، عندنا امينه نجيبوا امينه الثانية. ايوا عندي واحد الموقع رماهم في مهديه، ودابا تهضر معايا تتقول لي راه حنا هافين وهافين، تنقول لها لا لا حنا ما عندناش هاد الالعاب وداك الشيء غير في المهدية. ودابا عندنا عدت ليها، انا غادي نطلع نوقف حدا القصر وهي غادي يطلعوا من المهدية، غادي يطلعوا عندي. هاد الموقع ضروري خصني نمشي عند مول التليفون ونصايبو. هانا فين جيت وانا هنا غادي نوقف نتسناها، يا ربي هي تعرف وتجي. هادشي اللي نقول لكم، يا ربي تعرف وتجي يا ربي. عرفتوا هاد الناس مع طلعت النهج، عرفتوا هاد العقبة قتلتني يا ربي. دابا اختي صافي غادي نصوني عليها ونشوفها هي فين وصلت. مشكلة معايا الدراري، ها المشكل. كنت راه هبطت في طاكسي بوحديتي، هبط سحليت الجو وبقيت هابطة والله العظيم. عرفتي كنت نعرف واش عندهم زعما شي بلاصة، كنت يا اختي راه هبطت حتى لتحت نتلاقاهم والله العظيم. ولكن عندي شي جهد، ما عندي جهد اوليدي، انا مريضه نعيا والله العظيم. شوفوا نوريكم الاطلاله اختي، البرودة. لا لا وليدي شوفي اختي على برودة. الله الله الله، ما احلى الحياة، ما احلى الحرية. الله الله، اللي عنده حريته يعرف قيمتها ويستغلها. الله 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 الله، ريحه بلدي، ريحه وطني. الله، شوفوا اختي تلقاي البحر حداك والعدو وراك. شوفوا الناس جالسين فوجين. واخا اختي اها، لا لا التسعود ما تيطلعش، تيدور التسعود من الجهة من الهيه. صافي يلا OK يلا اختي. امي شوفي شوفي حبسونا خلينا امي وامي ودابا هي عاوديها لامك الله. لا اشتحي لي، اشتحي لي امين، اشتحي لي. تك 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 تك. اختك، انتم اختي، انتم مهديه الغالية عليا، فاطمة البنينه ما حشمتي بينا. فاطمة البنينه كاع ما حشمتي بينا، فاطمة البنينه. اختي مهديه شحال مزوهره، شوفوا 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 مزوهره مهديه، مزوهره مزوهره اختي. شوفوا البحر، البحر كيفاش انا نعيش في هاد بحال هاد البلاد هادي ونمشي عليها ونخليها، ولكن c'est dommage. ما كرهتش نعيش طول عمري هنايا، والله ما كرهت نعيش طول عمري هنايا، ولكن c'est dommage. عطيتهم امينه وبحري يوريهم الطريق، حط طوموبيل عامرة وانا انا هذا هازه البسكليت وهابطه، سخفت، القلب ديالي غيتقطع عليا، الله يستر، سخفت، انا ما نقدرش نتمشى بزاف اصلا. يا ربي، انا هابطة اختي، ها البسكليت، سخفت سخفت اختي سخفت، القلب ديالي وقف عليا، صافي ما عندي ما ندير، غنقطع عليكم دابا اختي، صافي يلا سيروا. هنايا هذا هو كسكروت اللي وجدنا، انتم مالين الخير وخيركم داركم. هذا هو البغرير اللي هضرت لكم عليه، الكيكه اللي وجدت مرت خويا الحرشه، وضيافنا راهم جاو ومرحبا بهم، والف الف مرحبا بهم اختي. بنات وهنايا البنات بعد ما درنا كسكروت اللي قسم الله، المهم خرجنا ضربنا دويره، ودابا اختي رحنا داخله للدار. كان واحد الجو اللي زوين وبارد، وغادي نشوفوا الفرحة في عينيا وغادي تشوفوا الضحك في عينيا. شفت الاخت كما قلت لكم امينه، شفتها غزاله حقيقيا غزاله. ها هي الاخت امينه البنات، ها هي حقيقية غزاله وظريفه وتظل كبيره. تهلاو في فدوى. ربي يخليك والله، شكرا بزاف، شكرا. دعموها، ديروا like. مرت خوها، خوها، الوالدة جاو عندنا، والله الا فرحنا وحسيناهم بحال شي عائلة ديالنا، عائلة يعني ديالنا، ماشي اول مرة غادي نعرفوهم الصراحه. زعما ترمتي خليوني نكمل الفيديو. وعرفتي راه امينه وبحري بحال الفار مع المش، راه واخا ما عرفت شنو دير فيه وشنو يدير فيها يخرجوا معانا. المهم اللي بغيت نقول لكم، المهم خرجنا، ديتهم اختي السويقه ديالنا، الحي الشعبي، ديتهم السويقه، درنا شوية في السويقه. دابا اختي غادي نشوفهم واش وجدوا لنا شي عشاء ولا يخليونا جوعانين هاد الناس هذا. تا انا راه ضايفه دابا، تا انا راه ضايفه البنات، راه انا بقيت دابا محسوبة على دارنا، انا ملي تيجي عندي شي ضيف تنولي معاه صافي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم الله يديم المحبه، وانا باقا تنقولها ونعاودها، اي اخت تبغي تجي عندي وتقبل عليا مرحبا بها، والف الف مرحبا بها، منين تكون مغربية جزائرية تونسية، انا ما عنديش كاع مشكل، مرحبا بكم. يا جالسة في دار با تعالوا عندي، مرحبا بكم. الله يسهل على الجميع والله يوفق الجميع، وتنشكركم نتوما اللي تتبعوني، وتنشكر الناس السلبيين، والله يعطيكم خاطري والله يعطيكم قلبي. تعرفوا تكتبوا لي بعد، عرفت ربي خلقني امية مرتاحة، انا بغيت نقرا نقرا بغيت نقرا والله العظيم شي مرة والله الا تنحط القلوبه، حتى الناس اللي تيقولوا لي السلبي تنحط القلوبه، تتعيط لي واحد البنت تقول لي علاش تحطي قلب لهذوك الناس تكتبوا لي السلبي، تنقول لها ماشي مشكلة خليهم تما نحط لهم قلب حشومه نخليهم والله العظيم. اي والله يسهل على الجميع، وخليكم معايا تنوصل للدار على خير وبخير. بنات عرفتي قلنا شو بعد ما تعشينا شفتوني صورت لكم الفيديو. المهم الحاجة الوحيدة اللي مسكينه اللي ما تتنساش والله يجعلها لها رحمه وزكاه على خويها وعلى باها حبيبه، والله العظيم ديما تتقول لي هذه الكلمة، تقول لي فدوى اختي ما بغيت منكم حتى شي حاجة، بغيت غير الدعاء لبا حبيبي والخويا الله يرحمه ونزل عليه الرحمة. المهم جابت لي les couches، المهم هاد les couches اللي من غادي يكتب ياكو، والشوينطه ديالها راه هي هذيك، وداكشي اللي قسم الله راه هو هذاك، وبحري ولدي هو هذاك. بحري ولدي معنق les couches. ها انا صورتك اخويا، ها صورتك، ها واه هذا اختي فراشي الزين. قلت لهم شوفوا انا مع صورت الفيديو قبيلة، قلت لهم عمري ما فرشتها اول مرة، والصاك درتو مخده باش قديت فيه الموديل. ها انتم البنات. قلت لهم مخدات فيهم واحد الديكور زوين، كل وحده في جهه. Oui. فنين. قلت لهم هانتوما اختار، قلت لكم هاد الفراش هذا ما غاديش. شحال هادي انا وعدت نفسي قسما بالله ما صيفطاتو لي، قلت ما غاديش نفرجو حتى النهار اللي غتجي عندنا وعاد نفرجو. سبحان الله العظيم، ها هو اليوم فرجته وها هي كتابت جات اليوم. ايوا المهم اختي هادشي اللي كاين، تعشينا اللي قسم الله وسهرنا وضحكنا وفوجنا. عندها واحد الوالدة ديالها غزاله، واحد مرت خوها حتى هي زوينه، خوها حتى هو ما شاء الله، الله يحفظو ليها. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. ودابا انا هنايا راه غادي ننهي معكم الفيديو صافي. انا ما قدرتش نصور لكم حنا تنتعشاو داكشي راكم عارفين، يعني حيت على حسب خوها ومرت خوها ما نقدرش نصور، مازال هي الدنيا هانيه، هي مسكينه قلبها طيب، ها هي تصورات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ها مرت خواتي جابت شنطه تبدل، ها هي الشنطة، حتى هي الشنطة ديالها، كلشي جاب شنطه، حتى انا فين هي شنطتي؟ يلا خليناكم.